بسهولة قدرتي تخرجي من هذا الشبح؟ ومن بعدين عندك، ومن بعد تولي تسمعي بزاف، ومن بعد تكون عندك الميول شخصيتك، تاعك. ميولك، كيفاش نقولوا les références واحد اخرين، لانه من بعد انا بديت نسمع حاجة واحدة اخرى. تبدا مع المراهقة تسمعي un peu de tout، ماشي برك ال kabyle تسمعي. وانا كنت ثاني متخذه كيما هي ثاني، comme هي زايدة في العاصمة كيف كيف، تغني ثاني l'algérois، elle faisait les mariages aussi، elle faisait de la variété، moi je chantais la variété، فكنا كان شبه كبير. لكن من بعد لا، من بعد شوية نسقسيك شوية. par rapport، bon، parce que البارح واحد un artiste عيط لي على واش هضرنا ايتو لهنايا. هضرنا باللي l'artiste دوكاتيك ولا لازم يحب يبان في ال caméra cachée. alors البارح انا واحد un artiste عيط لي، بصح تاع راي، عيط لي قال لي justement، قال لي كي بنت في caméra cachée، درت buzz في caméra cachée اللي راهم يزقوا لي. est-ce que انتم la même chose؟ parce que علاش ينساوكم بالك كاين non، شوف، اذا كان جات كاميرا j'aimerais ما نسعاش ليها، لكن اذا جات وجات بالصفة اللي بها. نحبها انايا، لانه ثاني شوفوا، انا ضد انه نجوز في كاميرا، ونضد لاي فنان، حتى الفنانين هادو اللي ما نقدرش نصورهم لك ولا نعطي نقولهم بالاسامي، يعني ممكن مستواهم، انا ضد انه يجوزوا pour l'humiliation، يجوزوا في ال plateau pour les humilier. j'ai vu ça انا هديه par exemple في ال cas، لانه j'ai zappé شوية في les réseaux، شفت انه فنانين هادو تشوفي زعما مستوى تاعو يروح له لنقطة الضعف تاعو الضعف ديالو. ويذكرها. ما ندخلش في جدل شكون ولا الأمور علاش. الشخصية. انت تروح لوحده ولا الواحد على بالك مستواه، تعطي له مثلا سؤال في حاجة اللي هو اكثر منه، علاش تروح تبين؟ هذاك فنان عنده des fans، حبينا ولا كرهنا، عنده مجموعته اللي تبعوا وتبعوا على بالهم كيفاش داير. علاش انا نروح نبين؟ فهذيك normalement déjà ما يقبلوش، حتى اذا كانت تسجل لا تذاع اولا. وهذيك الضجة انه يقبل باش يدير ضجه، هو ما يحتاج حتى هذو الفنانين. وانا بالنسبة لي هذه ماشي ضجه اللي تخدمني باش ترجعني انا سنوات اللور. ما نقبلهاش ابدا، ما نقبلهاش. ومن المؤسف ثاني كاين الفنانين اللي على بالهم بلي caméra cachée ويخلصوهم. لانه هذه موجودة حتى في يخلصوهم باش juste حتى في المشرق كاين ناس فنانين هما يتصلوا بالكاميرات، كاميرا، يقولوا اعمل لي كيفاش نقولوا. النقطة ماشي في هذه، c'est يخلصوهم، c'est ça، c'est ça. إيه، اللي يشوف روحو ال producteur ولا يقول لك نخلصك، روح انا دير بك. ليا ماشي باش نبان بهذه الطريقة ولا نعمل ضجه ولا ندير ال buzz بهذه الطريقه، انا في غنى ما نقبلهاش كامل. نقعدوا في جو لهم من قيمتهم. ايه، تاو يهبطوا لك قيمتك اذا بنتي، باش من بعد des commentaires اللي يسيئوا لك اكثر مني، حتى اذا تولي معروفه، ça ديري le buzz، on parle de لغه، اللغة تاع دركا، ديري le buzz، بصح ديري بدا des commentaires وانت بينوا لك كاع نقاط الضعف كاع تاعك، القلق تاعك. واللي bon، je parle pas دينا، on est tous كما قال عندنا نقاط ضعف، on est nerveux، نقدر كما قال انا في la situation tu peux pas savoir كيفاش tu réagis. لكن كما قلت انه الفنان يقدر يرفض ويقول هذه الحصة ولا هذا ال numéro ما يجوش من البرنامج. فنان، خاصة الفنانين اللي ماشي محتاج، علاش نجوز في حصة انا اللي تهبط لي زيد؟ انا déjà كيما قال سيدي مليح، زيد له الهواء والريح، نقولوا احنا، ça veut dire هو déjà في اسمه تزيد له ندخلو comme الحراشي مقابلني، لازم ندخل شوية الامثال الشعبيه، فيزيد يكمل لك في السمعة هذيك اللي كانت déjà سمعه. يعني احنا اذا حبينا الفنانين كاع en général في الجزائر كاين سمعه اللي مازال ما ترصعتش، لانه فنان يبقى انه فنان. فنان. فهمتي؟ صح. ماشي كيما في المشرق ولا هذا فنان، بالرغم انه كاين بزاف فنانين اللي عاملين خادمين على اسماواتهم وخادمين وتعبين، بصح يقول لك فنان في الاخير فنان. وعلى سيره الفنان